مشهد كوميدي. مع السلامة. لا مش هيكبس عاد. ماما نعم. عندي هيكبس، كيف نحولها؟ خذ كوباية مية اشربها تتعد. عدت؟ شكلي عدت. اوكي. مش معقول هيك. عندك خلي- شهر ثاني؟ خليها شوية وتعدي، اصبر عليها شوية وتعدي. اسكت يا حمزة. وين عندك كبس؟ أنا عندي. عندك؟ عندي هيك سنة تقدر تحولوها لي. كذا. تقدر تشرب المي. جربت تشرب المي؟ جربتها. تقدر تشرب المي وانت مجنون. جربت تشرب. لا كأنك مدير. نجربها. خذ جزء من المية واشربها وانت مدير. عدت. لا. يا خسارة. أنا عندي هيكبس. صحيت. شكرا. لا. صحيت. معرفش. مشهد كوميدي. مع السلامة. عندي فكرة. نضع جدول نضع رجل واحدة وابرم في نفس الوقت. واحد اثنين ثلاثة. واحد اثنين ثلاثة. صحيح؟ معرفش. لا مش معقول. تحسيفني. عندي فكرة. حمزة شو رايك نرجع؟ شو رايك نكرسه نرجع حميدة تعدي من حميدة الهكاس. اوكي. هاي تمام. عدت. عدت منا الهيكابس. ان شاء الله يكون السكتش هذا عجبكم، ونشوفوكم ان شاء الله في سكتشات قادمة. وشكرا لحسن متابعتكم، لا تنسوا دعمنا باللايك وبالكومنت وشير الفيديو لو حبيتوه. ما تنسوش طبعا الاشتراك في القناة. وهذا كل شيء بالنسبة لليوم، ومع السلامة. مع السلامة.